بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معك زيشان وانت شفت زيشان بحرام افيشل. اليوم نتعلم كيف تغير رمز حق اتصالات المتكاملة جهاز الياف بصرية. جهاز 2.4 جيجا هرتز and 5 جيجا هرتز. هذا الجهاز 2.4 جيجا هرتز and 5 جيجا هرتز. اوكي. كيف تغير رمز؟ اليوم نتعلم. هذا الجهاز تقريبا وصل اشاره، يعني مثلا انت تسوي ركب جهاز هذا الياف بصريه، اركب مثلا الغرفه، اركب الصاله، اي مكان، وصل اشاره تقريبا 20 متر ولا 25 متر كذا. بعد 20 ولا 25 متر لازم أن تركب مقويات. مقوي في كثير نوع للشركه، في مثلا في تي بي لينك، في لينكسز، في دي لينك. طيب في فيلوب، في حواوي، كثير نوع. طيب يلا شوف اول حاجه كيف غير الرمز. بسم الله الرحمن الرحيم. اول حاجه ادخل سوي كونكت من نفس الجهاز، من اي جهاز انت يبغى غير رمز. هذا حواوي 5G، حواوي 4G، هذا نفس الجهاز انا يبغى غير رمز. طيب حواوي 4G انا يبغى كونكت. انت مثلا باسورد، شوف للباسورد قديم يعني 10203040، هذا باسورد قديم حق جهاز. طيب وعندك في جهاز كده في باسورد قديم، مثلا انت ما في هذا جهاز جديد انت ما عارف باسورد، ورا الجهاز في موجود باسورد واي بي ادريس كله. سوي كونكت. اول شيء سوي كونكت لنفس الجهاز. بعد كونكت ادخل كروم. عندك مثلا في جوال ايفون، اقدر في اللي ادخل سفاري. طيب ادخل سفاري، ركب اي بي ادريس 192.168.100.1. اوكي، هذا الاي بي ادريس للجهاز هذا الاتصالات المتكاملة حق هواوي. بس كل جهازات اي بي ادريس مو سم. في مثلا اس تي سي لحالك، موبايلي لحالك، ممكن في سيم. انت مثلا ما عارف هذا ايش اي بي ادريس، ورا الجهاز شوف هو سجل يوزر نيم، باسورد، اي بي ادريس 192.168.100.1، يعني 192.168.100.1. هذا اي بي حق الجهاز حقي هذا. طيب سوي جو. طيب شوف شيء تاني، مثلا عندك في مفتوح انترنت حق الجوال شريحة، هذا بعدين ما يقدر يفتح. طيب لازم قفل. اوكي، بعد هذا سوي يوزر نيم او باسورد. ايش يوزر نيم باسورد للجهاز هذا الاتصالات متكاملة؟ الحين اسمه سلام روت ادمن اتش كابيتال دبليو كابيتال. هذا برضو سجل ورا الجهاز، ورا الجهاز في سجل هو كيف ايش يوزر نيم باسورد. طيب بعد هذا ادخل ادواس. بعد ادواس دبليو لين. ايش دبليو لين؟ ان شاء الله شوف فيديو تاني انا اوريك ايش ايش المهنة دبليو لين. طيب الحين انا كونكت 2.4G. شوف هذا 2.4G بيسك نتورك، 5G بيسك نتورك. انت ما يدخل ادفانس، سوي بيسك. في شبكتين، هذا جهاز سبورتد 5G. انت كونكتد الحين 4G. اول شيء كونكت 5G، ادخل 5G. غير مثلا من هنا اسم، اي اسم انت يبغى سوي غير. مثلا انا اسوي الحين هنا زوم مثلا. اوكي سوي ابلاي. اوكي بس هنا هذا 5G مو 4G، 5G. اوكي سوي ابلاي. هذا اوكي. بعد يدخل 4G، سوي زوم 4G. اوكي، ليش انا اسجل 4G و 5G؟ عشان انت عارف يعني 4G و 5G، هذا انترنت 4G هذا 5G. 5G ياتيني سرعة كامل 100%، يعني عندك في سرعة اشتراك 100 يجي سرعة 100، في 200 يجي 200، 300 يجي 300. 4G ماتي. 4G ليش ماتي؟ انت ممكن في سؤال ان شاء الله برضو سوي انا انزل فيديو هذا
ليش ما اتي 4G في صورة كامل. طيب سوي ابلاي. بعد ابلاي شوف فوق انترنت وايرلس، امشي ما في. عشان انت تغير رمز، اول في اسمه حواوي، الحين شوف اسمه زوم 4G، زوم 5G. برضو سوي 1 0 2 0 3 0 4 0 0. سوي كونكت لهذا، كونكت 100%. شوف فوق يجي وايرلس، بس نو انترنت يعني ما في لسه، يعني كونكتيفيتي ما في. طيب ان شاء الله ممكن انت عارف فهم كل حاجة. اي شيء ما فهم ولا شيء سويته كومنت او سوي فالو انستغرام حقي، ان شاء الله انا اتي يعني ريبلاي كله. طيب السلام عليكم. ان شاء الله انت فاهم لكيف تغير رمز حق الاتصالات المتكامل. اول اسمه اتصالات متكامله، الحين اسمه شركه السلام. الشركه مره 100% وصل السرعه الكامل. طيب وجهاز هذا ما شاء الله مره 100 يعني نفس السرعه وصل، وصل تقريبا 25 و 20 متر كذا. يعني جدار مثلا، في عندك جدار وكذا ووقفت اشاره، بدون جدار للمكان مفتوح كذا ووصل ممكن 30 وكذا. طيب يعني في ناس هو اسالوا انا يعني هو ركب انترنت دور اول دور اثنين دور ثلاثة ما يجي اشاره. مثلا ركب جهاز دور ارضي ولا دور الوسط، لازم دور الوسط مثلا ركب جهاز، دور ارضي ركب مقوي، دور ثلاثة دور اثنين كذا ركب مقويات يعني وزع كل البيت. ركب جهاز مكان صحيح. ركب جهاز فين؟ ركب مثلا عندك في سنترال كذا، في السنترال انت ركب جهاز عشان هو وزع بعد سنترال عندك في اسلاك حق الانترنت. ان شاء الله انا انزل فيديو تاني حق المقويات وحق ايش الفرق لين فين مين، هذا ايش الفرق، ايش لين كيبل، كله نزل فيديو ان شاء الله جديد تاني تشوف. او سويتوا اشتراك للفتح هذا. السلام عليكم.